صباح الخير الجزائر. مرحبا بك، منورة الله كما يسلمك، العادة شكرا. سارة، خاصة بعد فترة التصوير اللي انتهت مؤخرا. قبل ما نحكوا على المسلسل الجديد اللي حيشوفوه المشاهد الجزائري خلال رمضان ان شاء المبارك، الله. نرجع باختصار إلى دور البطولة في أسرار الماضي ثم حب في قفص الاتهام. اتهام. هل كان صعيب عليك يعني الانتقال من دور إلى دور؟ سي فري كو بين اثار الماضي وحب في قفص الاتهام وهذا العام قلوب تحت الرماد، تخوا رول ديفيرون. لعبت ثلاثه كاتيجوري داج ديفيرون ثاني و et de plus en plus je mûris dans les rôles. Donc est-ce que جاتني صعيبه؟ Non, c'est pas difficile. Et en fait plus le rôle il se بدل عليا, plus il se complique, plus انا je prends du goût à jouer. دونك سي فري كو بين نور هاني ياسمين وهذا العام ان شاء الله قمر كاين ديفيرونس اللي نتمنى ان شاء الله راح تعجب المتفرجين. المشاهد الجزائري ربما من قبل الأسر الماضي ما كانش يعرفك، انت دخلتي الى مجال التمثيل التلفزيوني قبل ما نحكوا كذلك على التجربه السينمائيه من باب الواسع، بطله مسلسل يبث خلال رمضان. أول تجربة لك، هل حسيتي بالمسؤولية الكبيرة لربما التلفزيون الجزائري منحها لك؟ بالطبع كان اول، هي كما كل جون اللي يبداو يغاب بالك اون بارتيسيباسيون كي يكون مسلسل كبير. انا كانت بطوله اللي مدوها لي سيتي اون فيرتي اي اون ميم طون اون ريسبونسابيلتي. لازم كان دي برودكتور يميزوا عليك كي يكون كما التلفزيون الجزائري يدير فيا ثقه، لازم نكون عند حسن ظنه. دونك جافي با دروا ليغور، كان لازم جو ريوسي مون رول. والحمد لله جو مو روتروف بور لا تروازيام فوا مع التلفزيون الجزائري. هذه ثقه كبيره حطها فيا ونتمنى نكون متميزه دو بلوز اون بلوس في لي رول كون مو دون. اكيد التلفزيون الجزائري احط فيك الثقه، والعائله الجزائريه احتضنتك. ساره العلامه ولات نجمه في الساحه الفنيه الجزائريه، خاصه انك تعاملتي مع كبار الممثلات والممثلين على غرار السيده بهيه راشدين حيوها، الفنان محمد عجيمي واسماء اخرى. كيفاش كان الاحتكاك معهم؟ سي حنا ديجا في الجزائر صعيبه دو فيغ ان بوبليك باسكو صعيب البوبليك تاعنا اي سي بيان il nous permet de toujours donner le meilleur. دونك ديجا كيما قلت لي العائلات الجزائريه بالك ils ont pris l'habitude de me voir وتقبلوني واستقبلوني في ديارهم. je les remercie beaucoup pour ça. و le fait de me retrouver مع les anciens يكون عندنا نقول حنا سند، صح، فيعاونونا و ينو فان سانتير كو بالك حنا لا جونيس اللي رايحين نهزوا المشعل. دونك on essaye de prouver que notre présence et de dire qu'on est là et qu'on peut peut-être un jour pouvoir les remplacer peut-être. واكيد ساره العلامه نجاحها هو من نجاح فريق عمل كبير تقني، إخراج وسيناريست. هل نجاح العمل الأول مع الأستاذ بشير سلامي وزهرة العجامي خلاكم تشكلوا هذا الفريق اللي في كل عام تطمحوا أنكم تقدموا الأفضل من خلال شاشة التلفزيون الجزائري؟ Qui pour la première fois on réussit, qui m'a goûté avec une équipe, c'est difficile de la changer. C'est difficile de prendre le risque et de changer carrément d'équipe. Donc مع بشير سلامي وزهرة العجامي c'était la réussite في أسرار الماضي. Enfin هما ils avaient commencé déjà بدموع القلب juste avant. C'était une réussite ثاني pour eux. أسرار الماضي de même. حب في قفص الاتهام العام اللي فات اللي ثاني دار on a eu de bons échos عليه. وهذا العام قلوب تحت الرماد كما نقولوا on change pas une équipe qui gagne. Et pourquoi pas dans l'avenir aussi pour d'autres projets. ولكن النجاح يخوف اكثر ويحمل المسؤوليه، واكيد من اثار الماضي الى حب في قفص الاتهام الان قلوب تحت الرماد. وش هو جديد لازم تقدمه للمشاهد، خاصه انه ما يحس باللي راهو يتكرر يعني نفس المسلسل، الحكايه تبدل، ربما يتبدل اسم البطله، لكن نقولوا انه قلوب تحت الرماد حاجه جديده. شوف محسن، هي دون تو ماشي غير في الجزائر، بالك نقدروا نشوفوا في المشرق ولا نشوفوا في شي لي تورك ثاني.
كاين on retrouve souvent le même réalisateur نفس البطلة نفس البطل et avec 2 3 4 acteurs اللي يتعاودوا souvent. Mais pour pas sentir la différence وبالك في الجزائر حنا بالك on est parmi les premiers مع باش السلام يظهر على جميع والتلفزيون الجزائري اللي à chaque fois on essaye de reprendre les acteurs qui ont réussi pour les remettre reconduire dans d'autres projets. Et bien sûr à part ça il y a des nouveaux. Comme Bachir Slami, souvent, il fait très attention à ça pour mettre des nouvelles têtes. Donc, pour revenir à la question, juste وش هو الجديد اللي راح يكون في المسلسل هذا؟ Pardon. Donc, il faut faire attention باش ما يملش المشاهد. Il faut des changements dans les décors, il faut des changements. Bon, ça c'est côté production, réalisation. Il faut bien sûr le changement لازم يكون في السيناريو نبدل بزاف الحكاية. Ou les rôles qu'on distribue aux personnes لازم يكونوا ماشي les mêmes qu'ils ont eu auparavant. Après أنا كممثلة je vais travailler sur بالك mes costumes, sur mon maquillage, ma coiffure. هذه الحاجة اللي راح تكون جديدة في لا فيزون تاع المشاهد. راح نحكوا يعني مؤخرا فقط يعني شحال عندها 3 ايام انتهى التصوير؟ شحال؟ وي كملنا لو 7 عندها 3 4 جور. اكيد راح نحكوا على فتره التصوير وين كانت لانه كاميرا صباح الخير يا الجزائر كانت حاضره يوم انطلاق التصوير. حكينا الفتره شحال كانت وانتم بدينا في لو موا ديسمبر دونك حكمنا واحد 4 موا هكاك. Pour faire un bon produit, je pense qu'il faut prendre le temps. Pour ne pas bâcler, il faut prendre son temps. Et surtout qu'il y ait de bonnes conditions مع الانتاج اللي هو التلفزيون الجزائري. كنا très à l'aise on avait une très bonne équipe, c'est des professionnels. Je cite pas de nom باش ما ننسى حتى واحد بصح من الريسبونسابل حتى les chauffeurs ils étaient très très bons. Donc on a tourné sur plusieurs endroits في الجزائر العاصمة وبالك pour la première fois on s'est déplacé رحنا لتلمسان. Ils étaient très accueillants, ça s'est très bien passé في تلمسان et je pense que ça va ramener une touche للمسلسل le fait de voir une autre image à part الجزائر العاصمة. ونتمنى ان شاء الله المرات الجايين بالك on se déplace d'autres villes, pourquoi pas قسنطينة, pourquoi pas بجاية, عنابة, toutes les villes d'Algérie ان شاء الله حتى الصحراء évidemment. مناطق خلابه بزاف هذه بلادنا الحبيبه. نرجع معك ساره ومع كامل المشاهدين الى يوم انطلاق التصوير بحضور معالي وزير الاتصال السيد حميد قرين وكذلك السيد المدير العام للتلفزيون الجزائري توفيق خلادين. تابعوا هذه اللقطات والصور الخاصه بانطلاق تصوير مسلسل قلوب تحت الرماد راح تشوفوه خلال الشهر الفضيل على التلفزيون الجزائري. قلوب تحت الرماد هو عنوان مسلسل جديد يصور حاليا من إنتاج التلفزيون الجزائري للمخرج بشير سلامي، سيكون ضمن الشبكة البرامجية الرمضانية. هذا مسلسل الشيخ عمود اللي أعطينا الكلاب الأول في الورقلة يبين مساهمة قطاع اتصال في الإنتاج السينمائي الثقافي الوطني. كل مسلسل نكتشف دو نوفيل كوميديان et de nouveaux comédiens. C'est le cas تاع المسلسل. On a pas mal de nouveaux comédiens et de nouvelles comédiennes. هو مسلسل درامي جزائري بامتياز كتبت السيناريو الخاص به زهرة العجيم وتم فيه إشراك مجموعة من المبدعين الشباب. أول تجربة لي مع التلفزيون الجزائري واول تجربه معايا ليا مع بشير سلامي. شرف كبير ليا نكون مع نجوم التلفزه الجزائريه بهية راشدي, رانيا سيروتي, مصطفى العريبي. Ça m'a fait vraiment plaisir parce que c'est mon premier feuilleton dramatique que je fais et c'est ma première expérience. تابعونا في رمضان, خليها لكم سوربريز. يكون دوري لازم تموت يما وبابا هارب وانا نكون سبيطار تشدني بسيكولوج بيان سير سارة لما. Amni Jazz, on a eu un bon succès. Moi personnellement, c'est ma deuxième expérience dans ma télévision jazaïri. Je suis très contente que la télé me refasse confiance. Et on espère que nous متميزين أكتر pour remonter encore le niveau. J'ai fait déjà du théâtre, j'ai une expérience de 7 ans في le théâtre. Sinon مع la télévision هي أول تجربة وغادي نتعلم. j'apprends beaucoup de choses tous les jours. تصوير مشاهد هذا المسلسل الجديد انطلقت منذ ما يجاوز الشهر
وكان التصوير اليوم رمزيا بحضور وزير الاتصال دعما للإنتاج السمعي البصري عبر مؤسسة التلفزيون الجزائري. تابعنا كيف مشاهدينا انطلاق تصوير مسلسل قلوب تحت رمضان. تحضر معنا نجمة المسلسل راح تشوفوه في رمضان. شفنا الفريق الشاب العامل بحضور معالي وزير الاتصال حميد قرين، سيد المدير العام للتلفزيون الجزائري توفيق خلادي، سيد المدير العام للإذاعة الوطنية شعبان لوناكال، والسيد مدير إنتاج والبرمجة بالتلفزيون الجزائري الياس بلعربي. حضور دعم لكم في انطلاق التصوير. وي بيان سور دعم لينا وثاني دعم ويكون عندنا خوف باسكو ils sont là et ils nous montrent les forces اللي راهم ورانا et que on n'a pas le droit de les décevoir et لازم نكونوا justement à la hauteur. صحيح صح. كما تعرفي ساره شيء طبيعي انه كاين منافسه شريفه بين القنوات. في وقت فات كان التلفزيون الجزائري ينافس القنوات العربيه، الان كاين قنوات جزائريه، لكن الشيء اللي معروف ماشي لانه رانا في التلفزيون الجزائري، العائله الجزائريه تحب تشوف التلفزيون الجزائري خلال رمضان ويستناو بزاف المسلسل. يعني بعد الفطور يحبوا يشوفوا كاميرا كاشي، يحبوا يشوفوا لي سكتش، لكن المسلسل العائله تقعد. واش توعد ساره اليوم من خلال صباح الخير يا الجزائر المشاهدين؟ اسكو حيبكوا في هذا المسلسل؟ اسكو حيضحكوا؟ اسكو حيشوفوا الضرب؟ بيعنا شويه اسرار. شويه اسرار. سي فري كو حنا في رمضان هو اصلا هو بوبليك نسائي اكثر اللي يتبع المسلسلات، ومتعودين انه التلفزيون الجزائري ماشي متخصص بصح عنده النكهه تاعو وحدها تاع لي فيوتون تاعو كي باسون برايم تايم. دونك هذا العام ان شاء الله ديجا الضحك لا باش من بعد يشوفوا لي سكاتش. هذه خلال لي سكاتش خاطينا الضحك. بلوغي وي باسكو حنا رانا في بيغ دراما واصلا وبشير سلام ياكد على هاد النقطه. لازم كي تكون عندك ان رول اللي لازم تغيد فيه العباد يفو يافوار دي لارم باش تغيد العباد. ف الضرب با ترو كونتر اون اي كونتر سا. ميم مدير البرمجه السيد الياس بلعربي كما قلت il a été contre ça déjà l'année dernière. دونك هذا العام on a moins de déjà في السيناريو ما كانش الضرب pas du tout même. Donc peut-être une ou deux fois. Donc je leur promets ان فيوتون. هما احنا في الجزائر يتبعوا بزاف لي تورك تو سا و جو بونس كو هذا العام اون كومونس ا اتاندر لو نيفو. الشيء المميز في الاعمال تاع بشير سلامي وخلال المسلسل كي شاركتهم انه ينجح المسلسل كي المشاهد ما يقدرش يتوقع النهايه ولا اصلا ما يتوقعش واش راح يصرى في الحلقه القادمه. هل هذا حيكون في المسلسل ان شاء الله؟ ان شاء الله. هذا راح يكون في المسلسل لانه كيفاش كان مكتوب السيناريو ديبيو كانت جو في با ان بارلي كانت دون سارتين مانيير و او كور دو تورناج إذا n'a jamais été d'accord, Bachir Slami a proposé de changer la fin, juste un petit peu. وبدلناها d'une manière à ce que justement المشاهد ما يكونش يتوقع فيها. اكيد صراحه تكوني في دور قمر. راح نشوفوا في الوقت اللي رانا نحكوا فيه بعض الصور تاع الكواليس اللي كانت اثناء تصويركم لهذا المسلسل. فقط لازم نعرجوا كذلك ساره على المشاركه تاعك السينمائيه من خلال فيلم البوغي اللي كان في اطار تلمسان عاصمه الثقافه العربيه. ورانا نشوفوا في نفس الوقت كواليس قلوب تحت رمضان. احكي لنا شويه على الفرق بين التجربه التلفزيونيه والسينمائيه. تجربة تلفزيونية وسينمائية. بون ديجا البوغي كان عندي دور نجمة، هو دور بطولة ولأول مرة تاني في السينما. كان تاني ريسبونسابيلتي كبيرة ليا في فيلم كما البوغي، فيلم كبير وفي إطار دورة قسنطينة عاصمة الثقافة العربية. خدمنا تور دو انفان تور دو مانيفيل كان بحضور السيد عز الدين ميهوبي وزير الثقافة و avec le réalisateur علي عيساوي لا برودكسيون 3 في. كانت تجربه رائعه. انا كممثله خدمت مسرح وخدمت تلفزيون، كان لازم نبدا، كان وصل الوقت باش نوصل باش نخدموا في السينما. كانت شفا محسن العام اللي فات في مهرجان وهران العربي، كنت قلت لي وقتاش تجربه سينمائيه
ووعدتك انه هذا العام ان شاء الله جو سخي افيك ان فيلم سينما. وكما كان الحال جي يو لونور دو جوي دون نجمه. لا ديفيرونس بين مسلسلات وسينما بالك دي بتيت توش في لو جو لا مانيير دو جوي تكون شويه متغيره. ابري يا اوسي اون ديفيرونس تكنيك qui n'est pas la même في التلفزيون ou le cinéma, mais c'est vrai que c'est pas tout à fait le même goût, télévision ou cinéma, mais ça c'est pas un grand changement. On ne ressent pas vraiment la différence. والسينما الناس هما يجوا لك والتلفزيون انت تروحي للناس راح تزوري كل الجزائريات والجزائريين داخل وخارج الوطن اللي حيتابعوا التلفزيون الجزائري من خلال مسلسل قلوب تحت الرماد. شرفتينا في هذه الصبيحه ساره. شكرا. خليك تقولي واش حبيتي في الختام، تفضلي. ميرسي محسن، ميرسي بور لانفيتاسيون. شكرا للتلفزيون الجزائري. نحب نشكر كل ليكيب الطاقم اللي خدم معنا في قلوب تحت الرماد باش يسلم يظهر على الجميع. رئيس وحده الانتاج علاء الدين قوامي ومدير البرمجه سيد الياس بالعريبي. توت ليكيب تكنيك دو رياليزاسيون دو برودكسيون اللي قاموا c'est-à-dire qu'ils nous ont mis très à l'aise ووفروا لنا les moyens pour faire un bon produit. J'espère ان شاء الله هذا العام نكونوا عند حسن ظن الجزائريين في رمضان. نقول لهم باش يتابعونا. et je remercie tous les gens qui m'ont permis d'être là aujourd'hui. مرحبا بك في كل وقت دارك التلفزيون الجزائري، تنورينا وتشرفينا وحط لي علينا مع كل فريق مسلسل حب في قلوب تحت زني حب في قفص الاتهام. قلوب تحت الرماد. احنا نستضيفوا باقي طاقم هذا العمل كما كذلك كل نجوم الاعمال اللي حتشوفوها من خلال التلفزيون الجزائري خلال شهر رمضان المبارك. في ختام هذا اليوم نشكركم على المتابعه. تحياتي الفرقه التقنيه لخدمتكم، فريق الاخراج مهدي ضيف الله، امينه مقدود، والمخرج محي الدين ميغانا، رئيس الركن احمد تما، ورئيسه الوحده اسف الله. الله في رحمكم. بقوا